ما jamais. كحيلة نحبك قوليلي كحيلة. ما jamais. Oui. ايه. شو اللي جاك؟ أني. ليه؟ دالينيتي. ها؟ دالينيتي. ايه. قال لي صاحبه الطفل اللي يحوس على نواضرو ولا ما باينش، واش من نواضر؟ قلت له الله يهديك. وين كنا؟ ما على باليش وين كنا. كنا تقولي لي. ما رايك كاين؟ Non. كاينة والليلي ما نزيدش باش ن déranger كايا والليلي. لا لا نحب dérangement، انا خلقت ال dérangement. شوف انا خلقت ال dérangement والسكارة والسماطة، نحب نذكر، نحب هكا نبدل، surtout نبدل البلاد، نحب كي نكون هكا مع واحد اللي كيديه 2000 هكا مثلا يكون معايا من 2009 2010 2011 سبيري ما عندي. كيما انايا. لا لا مش كيما انت، راني معني على واحد العباد. périmé ما وعندي خلاص. Bien. معليش تهضر عليا ما انا لا جاري. والله ماني عليك. خلاص خلاص خلينا عارفيني صامت ونغلب وحده قبيحة كيما انت. انا شو انا vrai صامت. وانا الصماطه قلت لها اسكتي. وانت ماشي صامته، انت ربك قبيحة. من دلوقتي انا صح قبيحة. ايه قبيحة. اختي تهدر فيا انا قبيحة عمي دلوقتي يا اخي نقادركم. ها سمعتوا قالك jamais. قبيحة وين؟ خلاص صاير ولي لي كهينة. ما jamais. كهينة ولي لي. ما اسميش كهينة. حنونتي. ما اسميش هكذاك. قوليها تشوفي راكي قدام الاخر على بها. لا لا والله والو. كهينة نحبك، قولي لي تحبك حبوبة قدامي. كهينة نحبك. هضري اش راكي ساكتة؟ بهدلتني. ايه قلت لك كاين نحبك. شي شروع عيط هنايا، ماشي تماك تشطار. ها؟ ماشي تماك تشطار، روح عيط هنا. تعرفيني مطود ربك انت نديرها normal غير ما تخلطيش فيا. انا نحب ديرها في ال lycée. قولي والله. والله. انت تكوني معايا بعد راكي نقول لك انت واش ديري؟ ندير والو. هذه المقودة. واش ما ندير والو، واش تحبني نطيح à genoux؟ لا كون زعما نجي نقول لك هكا نحبك وتجي تشديني وسكارة فيها من راسك. ايه بصح تعيط، لازم تعيط وكاع يسمعوا. اقسم بالله العظيم غير نديرها والله نحلف. si تشوفي si زهرك حتى اللي سي انيس ما يكونش فما. ما كانش معليش انيس يكون نسمحوا له، نعرفوا كيفاش معليش ما بحتى لو كان يكون انيس normal. خلاص تعرفيني نديرها ربك. خلاص اقسم بالله غير نديرها. صح شوف تعيط، نحبك تعيط. نعيط كاينه نحبك هكا. ومن بعد انت تجي ديري تجي تشديني نروح. قولي والله. والله. صح على بالي بلي ما ديريهاش، ما تجيش تشديني نروح. والله غنديرها والله ما على بالي، يا اخي تعرفني انا ما على بالي بحتى واحد. خلاص نخرجوا سكارة فيهم مالا. مثل ما تعرفينيش مليح يا كاهنة مازال. هذه قالتها لي وحده نهار كنت نقرا في lycée première، ليليا مختاري اذا تعرفيها. واش بها هذه؟ ها؟ ايه واش بها؟ تعرفيها؟ ما نعرفهاش. المهم وحده شابه بزاف راح للتركه. جات قالت لي normal نعرفها انا، قالت لي شوف، قلت لي نعرفك راجل، جيت تقول لي ليليا انا نحبك ونموت عليك، جيت قلت لها plein public الناس كاع تسمع، قالت لي بوسه وراح بغاش شنو ولاو يديروا. ما درت هاد العفسة c'est bon، مال انا ما نديرهاش. périmé. مالا واش حبيتي نجي نقول لك؟ كاينه ما سمحتش، كاينه والليلي. ها؟ هاكذاك هادي مليحة. خلاص باش تقولي لي درك باش نديرها. راك دير chantage؟ ماشي chantage، لا لا، انا ما عنديش عقلية تاع ال chantage هذيك. لا لا، تبدي هاد العبسه نولي لك. ما تمسخريش بزاف، بصح ما نقدرش نصبر، تعيشي. كاين هاي.